السلام عليكم. اليوم غادي نشارك معكم واحد الوصفه، لان كتعرفوا دابا هذا الموسم كلشي الناس طايحه بهذا الفيروس بهذا البرد. ما نقولش لكم الدار حنا كامله طايحه من الصغير حتى للكبير. وحبيت نشارك معكم هاد الوصفه اللي صراحه رائعه. انا فما كنمرض كنديرها و ما كنحتاج لا السيروات لا الفانيد لا حتى شي حاجه. الكحبه بالاخص الكحبه اللي كتخليها يعني هاد الانفلونزا اللي كاينه دابا. هنا كناخذوا الرنج اللي كيف كتشوفوا، الليمون الحار يعني هذا كيكون في الشجر ديال اللي كيكون في الزنقه كيف كتشوفوا، ولكن هو راه ما تيقدروش ناكلوه، هذا كيتسمى الرنج. انا هنايا غادي ناخذو وغادي نعصرو كيف كتشوفوا، غسلته مزيان وقطعته بحال هكا وغادي نعصر. غناخذ الماء ديالو غادي نعصروه بحال هكا. شوفوا هاد الوقيته دابا راه تيكون فيه الماء، هاد الوقيته دابا راه فيه الماء مزيان. اللي بغى ياخذو في هاد الوقيته دابا راه كله تبارك الله فيه الماء. الا خليتو شويه مازال معطل راه ما تيبقاش فيه الماء. هاد الماء هاد العصير ديالو كتخزنوه، تقدروا ديروه في الثلاجه، والوقت اللي بحال هكا الله يستر شي حد ديال مرض ولا شي حاجه كتجبدوه وتعصروه. وانا غادي نوريكم الطريقه، بقاو معايا حتى تنعصروه كامل، بقاو معايا حتى تشوفوا الطريقه اشنو غادي ندير ليه، ونوريكم الوصفه من الاول حتى الاخر. ها انتم شوفوا معايا تبارك الله راه فيه الماء. شوف هاد الوقيته كيكون الليمون، هذه وقيته يعني تيكون فيه الماء مزيان. كيف كتشوفوا انا هنا عصرت تقريبا شي كيلو ونص تاع هذاك الرنج، وعطاني هاد الكميه. يمكن تحتفظوا فيها في الثلاجه. ودابا كيف كتشوفوا من بعد ما وجدت هاد الكاسرون غادي ناخذ فيها القياس اللي غادي نحتاج. دابا كيف كتشوفوا من بعد ما عصرته غادي ناخذ بالنسبه لشخص الواحد غناخذوا غير كاس واحد بحال هكا، ما عامرش بزاف. صافي انا هنا لجوج الاصخاش يعني غادي ناخذ جوج الكيسان. صافي وغادي نزيد عليهم واحد رويس ديال المعلقه ديال السكينجبير كيف كتشوفوا بحال هكا، غير رويس تاع المعلقه، قووش بزاف وقرفه حتى هي، لان كتعرفوها كتسخن حتى هي الصدر. معلقه هكا، راس المعلقه صغيره كبيره. وهنا انا اللي بغى يدير السكر كلاصي يدير السكر كلاصي، اللي ما عندوش العسل الحر يدير السكر كلاصي. انا هنا غادي ندير العسل تقريبا واحد المعلقه، معلقه عامره ديال العسل عفوا كيف كتشوفوا في كاس واحد. وغادي دابا نزيد عشقه اخرى، معلقه اخرى على حساب جوج كيسان. صافي وغادي نحركوا هذا الشيء كامل وغنديروه فوق البوطه، غير يبدا يغلي لينا، يدير لنا ديك الغليان، الدرجه ديال الغليان يبدا يغلي. صافي نطفيو عليه ما نخليوش يغلي، غير يبدا يغلي. صافي نطفيو عليه. ودابا كيف كتشوفوا ها هو الشكل ديالو. من بعد درتو فوق البوطه خليته غليته، وهنايا غادي نصفيه لان كيبقاو دوك الحبيبات ديال الليمون ضروري نصفيوهم لان ما غاديش تقدروا تسرطوهم. وهو راه تيكون مار البنات الاخوات، راه تيكون مار، ولكن نتوما حاولوا تحليوه مزيان. اللي قدر عليه بحال هكا بالسكر قليل يشربوا، اللي ما يقدرش عليه يحليه بالعسل ويشربوا. ثقوا بيا انا راه هاد الوصفه سجلتها وبقى ما شربتوش، ولكن عاد ما نطيت لها الصوت. وانا الحمد لله والله ما بقات فيا الكحبه، شربته غير مره واحده. تنقسم لكم بالله الا مره واحده ما عاودتش شربته. راه اللي شاط ليا في الليمون راه باقي درته في الثلاجه. كنتمنى وتجرب، نتمنى تجربوا هذه الوصفه. راه الصراحه راه خطيره، يعني ما تحتاجوش السيرو. وشربوها وانتم في الفراش تتبغيو تنعسوا. يعني اللي مزير بزاف يشربها حتى بنهار، ولكن ما يخرجش للزنقه، يشربها ويتخشى في الفراش وينعس.
واللي قدر حتى في الليل يعاودها، لانها راها ما نقولش لكم عليها. انا مره واحده ما بقيتش عاودتها، واللي بغى يعاود يشربها يعني اللي بقات فيه الكحبه، يعني اللي شاده فيه الكحبه بزاف يعاود يشربها المره الاولى والمره الثانيه والمره الثالثه. كنتمنى من الاخوات البارطاج لهاد الوصفه، والله ما غتندموا عليها. بارطاجيوها مع الاصدقاء ديالكم، ونتمنى ديروا ابوني ولايك مع الاصدقاء ديالكم، ولايك باش توصل للناس بزاف اللي محتاجين لها، لان هذا الموسم راه داخل تبارك الله مجهاد. ما نقولش لكم راه كل شيء، ما كاينش شي دار ما غتلقاوش فيها شي واحد اللي ما طايحش بهذا الفيروس. والحمد لله هاد الوصفه انا تنقولها ونعاودها ديال الكحبه، راها عطاتها ليا واحد السيده عن تجربه وانا ما تتخطانيش. فيما كيكون هاد الموسم بحال هكا انا هذه اللي كندير الكحبه، ما تمشيش نشري السيرو. ودعيتني الضروره واحد المره وخديت السيرو والله ما دار ليا شي حاجه، كيف شربته خويت القرعه كامله وبقيت انا هي انا. وكنتمنى منكم بارطاج الاخوات ولايك، ومع السلامه والله يشافي الجميع.